البنات، كما قلت لكم باش نعملوا كعبات ملاوي مع بعضنا. نقرب لكم هكا، حضرت كل شيء باش ما نطولش عليكم. باش ناخذ الفرينه. نقول لكم على المقادير. الفرينة باش ناخذ الفرينة يا البنات، باش ناخذ زوز كيسان، زوز هكا، زوز كيسان من هذا. voilà هذا كاس باش نرحون، معناتها نغربلوه. الكاس الاول باش نغربلوه يا البنات. voilà واستربي غربلتها. شوف نمشو نزيدو الكاس الثاني فرينه. هذا يا البنات الكاس الثاني فرينه، زوز كيسان فرينه. زوز كيسان فرينه مغرب لها زاده مع الفرينة يا جماعة. باش نعمل سميد الارطب، سميد الارطب باش نعمل كاس، زوز كيسان فرينه وكاس سميد ارطب. نفس الكاس يا البنات، نفس الكاس تاخذوا المقادير، نفس الكاس اللي خذيتوا به الفرينة. فهمتوا؟ زوز كيسان فرينه وكاس سميد رطب. نغرب لها voilà. voilà بعد ما عملت الفرينة ومعاهم السميد الارطب باش ناخذ خميره نتاعت خبز، خميره خبز مقدار مغرفه صغيرة، مقدار مغرفه نتاع قهوة خميره نتاع خبز. وكان انتم تحبوا معناتها ال quantité تحبوها اكثر تعملوا ال double، فهمتوا؟ في عوض مغرفه برك تعملوا زوز مغارف خميره، فهمتوا؟ خلينا نجيب مقص. ناخذوا مغرفه صغيرة نتاع قهوة، مغرفه صغيرة يا البنات نتاع قهوة خميره نتاع خبز. نعملوا هيك حفره في الوسط هيك باش ناخذوا مغرفه نتاع قهوة يا البنات، مغرفه نتاع قهوة خميره. شوف مغرفه نتاع قهوة خميره نتاع خبز، مش خميره قطو، خميره خبز. باهي على كاس سميد رطب وزوز كيسان فرينه، مغرفه نتاع قهوة. ان شاء الله راكم قاعدين تفهموا فيا يا جماعة. باهي من بعد لي يا البنات ناخذوا مغرفه صغيرة ملح. مغرفه صغيرة يا جماعة، ها كل شيء بحذاكم. مغرفه صغيرة نتاع قهوة، نفس المغرفه نتاع القهوة ملح. باهي مغرفه الملح يا البنات ما تحطوهاش مع الخميره، حطها هكا على جنب، هكا على جنب نتاع الصحفه، فهمتوا؟ ما تحطوهاش فوق الخميره الملح. مغرفه نتاع قهوة عسل، اللي ما عندهاش عسل تعمل السكر يا جماعة، فهمتوا؟ اللي ما عندهاش عسل تعمل سكر يا جماعة. voilà مغرفه نتاع عسل، هذه مغرفه العسل يا البنات في بلاصة السكر، في بلاصة السكر يا البنات. باهي نمشي نغسل يديا كالعادة والعوايد ونصفف كمامي. وباش نحضر الماء. نحضروا الماء يا البنات. الماء يلزم يكون فاتر، معناتها. مش سخون ومش بارد، فهمتوا؟ الماء بنفس الكاس، نفس الكاس نهز ماء فاتر. اما بعدين نقول لكم ال quantité قداش انا باش نحطها. نعسل voilà. باهي، اش باش نعملوا بالماء؟ نبدو في الحفرة الوسطانيه اللي فيها الخميره والعسل. الحفرة الوسطانيه، ما انا عملت حفره ولا وحطيت فيها الخميره والعسل، نصب في هذيك، نبدا نصب في هذيك ونعملوا هكا يا البنات. هك انا بعثت لكم الكاميرا باش تشوفوه هكا لين تتحل الخميره، الخميره لين تتحل في الماء الفاتر، فهمتوا؟ ومن بعد تالي يا البنات نبدو بشوية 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 هكا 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 يتخلط هكا الملح اللي حطيناه على جنب، يتخلط مع الفرينة والسميد الابيض، ونزيدو بشوية بشوية الماء يا البنات، نزيدو ونعجنو في كل مرة، نزيدو ونعجنو يا البنات. شفتوا déjà هاكاس كملتها ومازالت مستحقه الماء، donc نزيدو نعبو الماء. معناتها يا البنات شدوا الحساب، هذا كاس déjà فرغته ومازالت مستحقه الماء. نعملنا الكاس الثاني، معناتها اللي عندها تشد ورقة وستيلو وتقيد. انا قلت اشتهيت كعبات ملاوي، قلت علاش لا ما نعملش الملاوي. بنات ديما نزيدو الماء بشوية بشوية، نزيدو الماء يا البنات، نزيدو بشوية بشوية يا البنات، ونعملو هك هك بشكل الماء هذاك يا البنات، ونبدو نعجنها العجنه، نبدو نعجنها لين تبدا لنا عجنه معناتها متماسكة، وتبدا لنا عجنه شفتوا يا جماعة كيفاش تهزت لي الوحدة كاملة، تتهز لك هكا كل ما بعض. شوف شفتها؟ باهي، عملنا كاس ونص ماء، كاس ونص يا البنات، عملنا كاس ونص ماء يا البنات، ماء فاتر كما قلت لكم يا البنات، ماء فاتر، ما تنسوش ماء فاتر. اش باش نعملوا يا البنات تو؟ قال لك يا سيدي من بعد تالي نهز طرف زيت زيتونه ونحطو عليها هكا زيت زيتونه، وتحطي عليها هكا. علاش؟ قولوا لي علاش؟ خاطر باش نعملها في sac congélateur، مش باش نحطها في ال congélateur، اما نحطها في sac congélateur ونغطي عليها، مش في ال congélateur. رد بالكم يا البنات، باش نوريكم les étapes الكل، l'étape par étape. قال لك يا سيدي تهزي sac congélateur، sac congélateur، ونحط فيها هذه. شوفوا محلاه، شوف كي تبدا الخميره الفرينة هكاها، شوفها راهي تعجنت بالكدا، فهمتي؟ حطها في sac congélateur voilà، ونسكروا عليها يا البنات، نسكروا عليها ونخليها ترتاح لمدة 15 دقيقة 20 دقيقة. أنا هاتو نعس عليها، كي نلقاها تخمرت هاتو نوريك، فهمتي؟ بالنسبة لهذه يا البنات العجينة نتاع الملاوي، لا هكا ونحطها على جنب، نعمل فيها هكا طرف زيت يا جماعة هكا، وندهنها باش العجينة ما تلصقليش في قال لك يا سيدي تشد نشدو معناتها هكا كويره هكا نشدها، فهمتوا؟ ونبخو نعجن نديرو هكا الزبدة. شوفوا نهزو الزبدة يا البنات ومع هذا العجينة نتاع الخميره، فهمتوا؟ نهزو الزبدة ولا العجينة نتاع الخميره ونحطها هكا. شوفوا، قال لك وبدت هكا، اللي شفتها بدت هكا تحل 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 فيها وهي تمشي معاها. العجينة تمشي معاك، انت تحلي وهي تمشي معاك يا البنات. شوف شوف كيفاش تتحل، شفتها مكبره كاش تتحل. من بعد لي يا البنات قال لك تشدي، نشدها هكا، شوفها كيفاش transparente، قداش transparente يا البنات. نشدها هكا ونعمل هكا، فهمتوا؟ نعمل هكا. شفتوا يا البنات؟ نعملها هكا، بعدها نزيد نعمل هذه زبدة، ومن بعدها نزيد نهزو هكا هكا، ونزيد نهز هكا. انا باش نعمل الطريقة اللي شفتها. من بعدها تزيدوا تثناها مرة اخرى. قاعدين تتبعوا فيا؟ شفتها الطريقة لين تجيك هكا، تجيك هكا. من بعد تالي يا البنات قال لك يا سيدي تعملي لها شوي هكا وتخليها ترتاح شوي. علاش نخليها ترتاح شوي؟ باش بعد تالي نحطها على الواحد، نخليها هكا ترتاح شوي، نخليها هكا نحطها على جنب ترتاح شوي، وبعدها باش نحطها نطيبها. نطيب فيها مع الشوايه يا جماعة، خاطر ما عنديش مقلاة spéciale، فهمتوا؟ نطيب فيها على الشوايه، فهمتوا؟ نقلبها. شوفوا ها، بالله خاطوك اللي ملاوي. ما شاء الله عليك يا مباركة، ما شاء الله. خمسة وخميسة، خمسة وخميسة، خمسة وخميسة. حاضر محمد وغايب ابليس، حاضر محمد وغايب ابليس يا حنانة. بسم الله، هاي بسم الله، هاي بسم الله يا جماعة. تعرفوا يا جماعة فيها الدقرميشة بالرسمي والله. اسمع اسمع، فيها الدقرميشة، شفتها؟ يهبل، مش normal. تعرفوا يا بنات ولا الملاوي معاها كاستا ياخذ بالنعناع مش normal، والبندق كاستا ياخذ بالنعناع معاهم البندق. ايواش صلي على النبي. والله جو كعبات يا البنات، والله جو كعبات مش normal بالرسمي. راه شوفوا والله هاي كعبة أخرى، شوفوا والله جو كعبات مش normal يا البنات. اسمع اسمع، شوف ريتو هذيك القرميشه نتاع الخبزة نتاع قطوه، خبزه القطو. شوف شوف شوف، هتجيكم مرقه. اللهم صلي على النبي، الله واحد خمسة وخميس عليك يا مباركة. شوفها كيفاش تجي يا البنات، شوفوا يا البنات.